السلام عليكم. هذه ما قبل المرحلة الأخيرة. شوف كيف. ليه خليت النص؟ عشان أشوف وزنية الماء بعدين أقص الفائض. تعطيه حرارة بعدين تقصه عادي. هذا اللي قصيته كله غلط، لأن الماء ممكن يفيض من هنا. طبعا مفتوح مع الجهتين، واضح. في شيء كبير عشان عرف الديك، وفي شيء صغير عشان باقي الدجاج. لكن غلط الدائرة، المفروض مستطيل. هذا ثاني مرة أخطي بالشكل ده. المفروض مستطيل وليس دائرة. طيب ما عليه. طيب تحمل القطعة عن طريق الشاخوف أو دافور، نفس المربع هذا الحديدة نفسها، بس دخل بالشكل هذا تطلع. طيب هذا الآن مغلق من هناك، وبيجي ميلان، يعني بالشكل هذا. ليه؟ لأن الماء نبيه بعد شوي يصرف عن طريق هذا. شوف هذا شلون، بس تسوي له جلبة من داخل. بحاول أفكه بعد شوي ويجي بالشكل هذا. الآن يصرف الماء من هنا كل 8 ساعات يصرف الماء. طبعا حطيت صمغ على القطعة السوداء، بحاول أفكه بس ثواني. هو أهم شيء الفكرة وصلت، أهم شيء يكون مايل عشان يصرف الماء. بس دقيقة. هذه القطعة السوداء اللي تكلمت عنها بالمقطع السابق، حقت الري مري، لأنها تجي على الفوهة هذه حقتها الأخضر تصريف الماء. تحط تيب أبيض، ونفس الأسود هذا تحط صمغ من فوق من تحت، ومن هنا صمغ تحت. لكن الأخضر لا يجي صمغ، لا نشف تشد. شفت؟ أهم شيء الميلان، تشوف نفسه هذا مايل زين، والماسورة نفسها مايلة. خلاص الآن يبدأ يصرف الماء. الوسخ في شبك هنا، ما يحتاج تنظيف ولا يحتاج أي شيء. خلاص سنة سنتين مالك شغل. العوامة بتكون من هناك. العوامة طبعا عوامة عادية هي اللي بتعبي الماء، برضه يبي لها وزنية. يعني من هناك عوامة منها تصريف. خلاص كذا انتهينا من إن الأمراض تبدأ تجتمع بالماء. والتنقيط برضه ما زال أفضل بالنسبة لي، التنقيط ما زال أفضل. والسلام عليكم.